بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنعمل مع بعض كفتة رز خطيرة بجد. طعمها حلو قوي، الصلصة بتاعتها حمرا وجميلة متماسكة زي ما انتم شايفين. حجم الصباع حلو قوي، وهقول لك حجم الصباع مظبوط ازاي. بصي من جوه لونها اخضر وحلوة ازاي. بجد الكفتة مظبوطة بالظبط، والصلصة بتاعتها زي ما انتم شايفين حمرا ومتسبكة وحلوة قوي بجد. يعني هتعجبك الوصفة قوي، وطبعا هي كلها بروتين وخضار، يعني حلوه، وجبه حلوه. قدمتها مع رز بالشعريه، طبعا خطيره مع الرز بالشعريه. انا عملتها بلحمه جملي، تقدري تعمليها بلحمه كندوز عادي، بس هي الوصفه الاصليه بتاعت كفته الرز بتتعمل بلحمه جملي. وبحب اعملها بالطريقه دي بالظبط اللي هقولك عليها في الفيديو. في ناس بتعملها غيري، بس لو جربتي الطريقه دي هتحبيها قوي. انا بعملها بطريقه بسيطه جدا، ويمكن طريقه بدائيه، بس في ناس بتعملها مختلفه عن كده. طبعا طعمها حلو قوي، وهي طبعا فيها خضار وفيها رز وفيها لحمه، فمغذيه جدا. هتعجب بقى الاطفال وهتعجب الكبار. الناس اللي ما بتحبش كفته الرز تعملها بجد بجد بجد، هي العشق. وبألف هنا وشفا. يلا بقى نشوف انا عملتها ازاي. اول حاجه انا صبعت الكفته، وهقول لك برضو صبعتها صباع على قد صباعك كده، خلي بالك لان هو بيكش شويه في الطول وبينفش. تمام كده. جبت حله وحطيت 3 معالق زيت، وبعدين بصلايه وسط في حجم وسط، وقطعتها حتت صغيره كده، واسيب البصل لحد ما يدبل، ما يصفرش، يعني لونه ما يغيرش قوي. اقلبه كده، واكون مجهزه 6 فصوص توم. معلقه توم اهي، 6 فصوص مثلا، ومقلباهم. انا حطيت طبعا التوم بعد البصل، لان التوم ما بياخدش سوا زي البصل. البصل بياخد شويه، فعشان التوم ما يتحرقش. واقلب. اول بقى ما تحطي كده هتشمي ريحه البصل مع التوم رهيبه. يعني الاتنين مع بعض حلوين قوي. في ناس بتعملها بتوم بس، وناس بتعملها ببصل بس، كل واحد وطريقته، بس انا بقول لك طريقتي. طبعا دي الطماطم اللي انا مفرزاها في الفريزر، جبت كيس وحطيته خلاص كده. ولما خلاص فك، قلبته تقليبه حلوه كده، ابدا احط بقى توابلي، اللي هو معلقه فلفل اسود، ومعلقه ملح، ومعلقه شطه. وانا بحب اعملها سبايسي شويه كده، بتبقى حلوه قوي. اقلب كده لحد الصلصه بتاعتها ما تتسبك وتنطر الزيت بتاعتها او الماده الدهنيه بتاعتها، تبقى كده تمام. خلاص بصوا اهي كده تمام. اجيب بقى الكفته اللي انا مصبعاها، وزي ما قلت لك الصباع يبقى طويل ورفيع لانه بيكش شويه وايه وبينفش. والكفته لما بتعمل بلحمه جملي وبتبقى مقدارها مظبوط، ما بتطراش خالص، بتبقى الصباع ماسك نفسه بجد. اقلب تقليبه حلوه خلاص كده لحد ما خلاص اتسبكت. عايزه انت لو لقيتيها عندك تقيله وما بتحبيهاش تقيله كده، تقدري تزوديها شويه ميه، مفيش مشكله. انما انا بحبها كده بصراحه، وبتبقى سبايسي وحلوه قوي. ابدا بقى اغرفها. بصوا الكفته وجمالها. قدمتها مع ايه؟ مع رز بالشعريه. وهقول لك بقى دلوقتي مقدار الكفته نفسها ايه. الكفته نفسها كيلو لحمه جملي او اللحمه اللي انت بتحبيها، عليها نص كيلو رز مغسول ومتصفي كويس قوي، يعني مفيهوش ميه خالص، وحزمه شبت وبقدونس وكزبره حلوين كبار، وبصلايه وسط، وست 7 فصوص توم، والتوابل اللي انت عايزاها. انا بحبها بملح وفلفل اسود، وشويه بهارات صغيرين جدا، وممكن كمان احط لها قرن فلفل حامي. كل ده بوديه لو انا عملتها في البيت بطحنها، او بوديه للجزار يطحنها لي وبيطلع لي كفته بالشكل ده. ده المقدار المظبوط، وهكتبهولك بالظبط في صندوق الوصف. عملت كفته معاكي، واللي يجرب وصفتي بألف هنا وشفا ليه.